النوع ديال الضالة اللي ربما الاكثر استعمالا ولا الاكثر شهره هو ال plancher ourdi في المغرب، ولكن واش فعلا كنعرفوا كلشي عليها؟ هذا النوع كيتكون من les poutrelles من البيطون المسبق الاجهاد، يعني اللي تيجينا بال précontrainte، ومعاه واحد ال brique ولا واحد القالب اللي كيتسمى l'ourdi. وعلى فكرة ماشي ضروري يكون البيطون، ممكن نلقاوه بالبوليستيرين ولا حتى بحال الياجور الاحمر من terre cuite. منين كنحطوا البوتريلات في ال portée الصغيرة وكنعمروا ما بينهم ب l'ourdi، وبطبيعة الحال ال plan تاع ال pose كيجينا من عند ال fournisseur، من عند المزود. من بعد كنفرشوا فوقهم واحد treillis soudé، واحد الحديد، واحد الشبكة ديال الحديد باش توزع la charge مزيان، وفي الاخير كنصبوا البيطون فوق كل شيء. هذا النوع كيتستعمل بزاف حيت اولا رخيص، مثلا ارخص من الطاله pleine، ال dalle pleine، وخفيف في الوزن عليها، وخا هو ثقيل شوية مثلا على l'alvéolé précontraint. وزيد عليه الخدمة به كتكون سريعة وميسره، وهادشي علاش كنلقاوه بزاف في البنايات والاقامات الصغيرة. الا نسيت شي حاجة ولا كاينه شي اضافه خليوها في ال commentaire.